salat ala Muhammad wa ala Muhammad. The night of power, destiny, and blessings is here. A night better than a thousand months, the great night of Qadr. In each and everyone's heart today, we have secrets that we would only reveal to our Lord tonight. This is the night to talk to Allah subhanahu wa ta'ala and to supplicate to Him. Let us all, without any fear, recite together this beautiful munajat taught to us by the Commander of the Faithful, Imam Ali alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad. Who used to recite this munajat in Masjid al-Kufa. Let us all recite together and try and gain as much nearness to Allah as we can. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك الأمان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا منت الله بقلب سليم وأسألك الأمان يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا وأسألك الأمان يوم يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام وأسألك الأمان يوم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق وأسألك الأمان يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار وأسألك الأمان يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله وأسألك الأمان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وأسألك الأمان يوم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه
كلا إنها لظى نزاعة للشوى إلا الباقي.
سائلا إلا الدائم مولا يا مولاي أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق مولا يا أنت الجواد وأنا البخيل وهل يرحم البخيل إلا الجواد مولاي يا أنت المعافي وأنا المبتلى وهل يرحم المبتلى إلا المعافي مولاي يا أنت الكبير وأنا الصغير وهل يرحم الصغير إلا الكبير مولاي يا أنت الهادي وأنا الضال وهل يرحم الضال إلا الهادي مولاي يا أنت الرحمن وأنا المرحوم وهل يرحم المرحوم إلا الرحمن مولاي يا أنت السلطان وأنا الممتحن وهل يرحم الممتحن إلا السلطان مولاي يا أنت الدليل وأنا المتحير وهل يرحم المتحير إلا الدليل مولاي يا أنت الغفور وأنا المذنب وهل يرحم المذنب إلا الغفور مولاي يا أنت الغالب وأنا المغلوب
وهل يرحم المغلوب إلا الغالب مولاي يا مولاي أنت الرب وأنا المربوب وهل يرحم المربوب إلا الرب مولاي يا أنت المتكبر وأنا الخاشع وهل يرحم الخاشع إلا المتكبر مولاي يا ارحمني برحمتك وارض عني بجودك وكرمك وفضلك يا ذا الجود والإحسان والطول والامتنان برحمتك يا أرحم الراحمين.